قناعة شخصية bien sûr، انا خيرت هكا و c'est naturel، معناتها ما نتصورش روحي نحب حاجة اخرى ولا نعمل حاجة اخرى في حياتي. في العوامل يعني اللي فاتت بالكل، ال groupe او ال groupe اللي طلعوا c'est que اللي هما يعني ما همش احرار، ما نجموش يعملوا كل شيء، donc ولاو يلبسوا هما يظهروا كي يعملوا les concerts نتاعهم كان في الليلة كهو، بداو يلبسوا les portes نتاع les chemises noires، les pantalons noirs، السراول noir وكل. donc نحن يعني في العالم اجمع ولينا نتابعوا في ال look هذا جديد، نسمعوا في الغناء هذا جديد. C'est un يعني musique cas exceptionnel، مش كيف les musiques اخرين. ليه من قبل يعجبني الأغنية. علاش يعجبك؟ هكاك يعجبني الأغنية وال look نتاعو. يعجبك ال look ولا تعجبك الكلمات نتاع الاغاني؟ كلمات تاع الأغاني وزاد ال look يعجبني. ما نتصورش باش تسال واحد métalleux يجاوبك على ال question هذه، خاطر مش حكاية influence ولا انا تمشي تخير style métal، ايا توا انا باش نخير métal، non jamais. حكاية فيها goût، فيها sensation، فيها feeling، معناتها كي تسمع métal حاجة تمسك في قلبك، في sensation تاعك، حكاية فيها sensation، فيها برشا حكايات. معناتها ما تنجمش تقول تجاوب تقول انا خيرت ال métal على خاطر ولا انا عجبني ال métal على خاطر، impossible، معناتها تلقاش réponse على ال question هذه. نعود قلت.